لا بدينا في الفيديو القطريان الرابع راح ندخلو فيه شان دو ماركوف. نبداو ديفينيسيون ان بروسيسوس ستوكاستيك d'une connexion une famille de variables aléatoires notées x de t appartient à t tel que le t c'est le temps et x de d c'est l'état du système à l'instant t. كاين دو تيب تاع بروسيسوس ستوكاستيك اللي نرمزو له بي اس، سي ديسكري والكونتيني. الكونتيني هاوليك يكون انديفيني، هذا يكون عنده 0 1 2 باين. كيكون عندي طون اللي هنايا ديسكري ولا كونتيني، ومام ليطا اسكو ديسكري ولا كونتيني. يكون عندنا لي تيب، تسمى كي يكون تقاطع يكون تيب. شان دو ماركوف هنايا هاي تيب 1، والاخرين لي تيب هاملك لي زيكزومبل تاعهم. تيب 2 سي لو طون continu mais l'état discret, nombre de processus en attente en temps. Ensuite, les chaînes de Markov. Un processus stochastique à temps discret est un chaîne de Markov si pour tous les n 0 حتى ل n pour tous les états p de x1 plus 1 sachant que اللي قبله من 0 ل n صراو يساوي p de x1 1 sachant que p de x1 اللي هو e وهذاك اللي هو الجي، تسمى معناتها مرتبط غير بالحالة اللي كانت قبله. تسمى أي حادثة ولا أي عفسة في السيستم هذاك اللي نسموه شان دو ماركوف مرتبطة باللي قبلها. هنا عندنا إلى مارك. Les chaînes de Markov sont homogènes, stationnaires de le temps, c'est-à-dire pour lesquels les probabilités de transition P de ij n égale P de xn plus 1 égale xn ils sont indépendants du temps. Alors, هذه P de ij كيفاش نقراوها؟ نقراو لا ترانزيسيون من I ل J avec un itération. عندنا ماتريس يغراف دو ترانزيسيون. ماتريس سهلة والجراف مام الجراف تاع سهل. ماتريس هي لي زيتا اللي عندي انيسيال تاع السيستم. باغ اكزومبل عندي مثلا نيفو ديستيديون فابل مويان اكسيلون، عندي فابل مويان اكسيلون وعندي ثان فابل مويان اكسيلون. كي ندير لهم ان تيست من فابل لفابل بشحال زعما نقولوا 10% زعما 0.01 و 0.5 نعمر هذيك لا ماتريس بالعلاقات اللي بين هذوك لي باز. اون ماتريس ستوكاستيك سي كل ما نحسب فيكتور هذا غادي نلقاها تساوي 1 ولا 100%. نزيد نحسب هذا نلقاها 1، نزيد نحسب هذا، تسمى كاع لي لين يساوي 1 باش تسمى. لو غراف هو كيما لوطومات، نشد هذوك لي بوين لي سومي وندير الديبلاسمون بيناتهم. قالوا لي ميساج ريفليكسيف كي تكون السومي مع خوتها، يعني نديرهم ميساج ريفليكسيف مارك. وكي تكون عندنا باغ اكزومبل كي تكون عندنا ايطا انيسيال، هذيك دائما نعتمدوا عليها. كاين احنا عندنا ستوكاستيك هايليك une chaîne de Markov basée sur P de 0 يعني هي ليطا دو سيستم الاولى كامل مع لا ماتريس دو ترانزيسيون. زعما يكون عندي الفاب الموايا و اكسيلون 20% 30% 20% 50% 30%، والتحول بيناتهم كي ندير ان اكزامان هاولي كيفاش راح يكون بي. هذه هي البي. الاناليز ترانزيستوار دي بروبا ترانزيسيون ان ايطاب كونديسيونيل. كي باش نروح من ليطا اي في ليطا جي اون ان ايطاب هاوليك بي دو اي جي بويسونس ان هو هاوليك بي دو ان. نحسب بي دو ان في لي ماتريس هي نفسها بي دو ان، يعني نضرب لي ماتريس في نفسها ان فوا. ان اكزامبل زعما انا عندي باش ناخذ تران ولا الفواتور،
كي ندي الترا اليوم كيكون زعما ندي ترا غدوة 0% منديش ترا و 100% ندير فواتير. كي تكون عندي فواتير لا نص بالنص. هاوليك الجراف تاعي هاذيك ترا هذه فواتير ترا نروح 100% هذه خلاص استهلكت 100% تاعي. هنا 1%، هنا 1/2 هي 50%، هنا 1/2. قالك كالي لا بروبابيلتي ديتيليزي لا فواتير لا ديرنيير فوا كالي ترا زعما كي ندي لا فواتير ديتها شحال احتمالية ندي الترا 2 جور ابري. انا هذه البروبا واش تمثل لي كي ندي ان موايا ديري ان موايا شحال بورسونتاج تاع غدوة، تسمى نسحق 2 جور واش نزيد نضربها في خطرة، تسمى تولي زوج، تسمى تولي لي زوج، تسمى كي تولي لي زوج هاذيك راهي نضربها. ومن بعد انا عندي كي تكون عندي شحال واش حبيت ديت فواتير راهي هنايا هذه لا لين تاعها. واش حبيت تشوف ترا وين راهي ترا هاذيك هذه لا كولون تاعها تسمى 0.25. دونك هذا واش نعرف دوكا بروبا انكونديسيونيل. بروبا انكونديسيونيل مبازي على بروبا كونديسيونيل تخدم بلي ماتريس هذيك هذه تخدم بالماتريس وحدها. كونديسيونيل تخدم بالماتريس ديريكتومون. زعما عندي فواتير تاع غدوة حبيت نحسب تاع غير غدوة كيما هاد ليكزومبل نخدم بيها هي. بصح مثال زعما عندي انيطة تاع تلاميذ كيما حال التلاميذ في الفرنسي ولا حال التلاميذ كذا كيما كاينه في ليكزامان، وعندي كي ندير لهم اكزامان تاع فرنسي شحال تبدل لي تاعهم دائما بازي مثلا زعما ابري دائما هنا نومبر دو ايتيراسيون في لاشين دو ماركوف. تسمى انا عندي بي دو مثلا بعد 6 اختبارات تاع فرنسي شحال يكون ليطا تاعهم، انا نجيب الزيرو هذا ليطا تاعهم الاولى كامل ونحسب لا ماتريس بويسونس 6 مرات وانا ندير لهم تما كانوا في ليطا الاولى شحال كانوا زعما نقولوا 20 50 30 درت لهم تمرين شحال ولاو زدت درت لهم راهي تبدل الحاله تاعهم وراهي تبدل دائما يخرج لي فيكتور فوا ماتريس فيكتور. جينيرالمون لازم براتيك بزاف باش تفهموها مي سهله بزاف ما فيهاش خدمه كبيره. وربي يوفقك ان شاء الله. نشوفوا فيديوهات اخرين ولا نشوفوا ليكزارسيس. شوف على حسب الوقت اللي عندي نقدر نفهم. سلام.